أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا مسبب الأسباب يا خالق يا مالك يا مسبب الأسباب يا حسيب يا جليل يا مسبب الأسباب يا مطهر يا مفرج يا مسبب الأسباب يا قدوس يا سلام يا مسبب الأسباب يا ناصر يا منتصر يا مسبب الأسباب يا ظاهر يا باطن يا مسبب الأسباب يا نفاح يا مرتاح يا مسبب الأسباب يا باعث يا وارث يا مسبب الأسباب يا وكيل يا كفيل يا مسبب الأسباب يا كبير يا متكبر يا مسبب الأسباب يا نبيل يا دليل يا مسبب الأسباب يا جليل يا جميل يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن قد جعل الله لكل شيء قدرا الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحداً
لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. اللهم يا سبب من لا سبب له يا سبب كل ذي سبب يا مسبب الأسباب بغير سبب صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن سواك. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا مسبب الأسباب يا خالق يا مالك يا مسبب الأسباب يا حسيب يا جليل يا مسبب الأسباب يا مطهر يا مفرج يا مسبب الأسباب يا قدوس يا سلام يا مسبب الأسباب يا ناصر يا منتصر يا مسبب الأسباب يا ظاهر يا باطن يا مسبب الأسباب يا نفاح يا مرتاح يا مسبب الأسباب يا باعث يا وارث يا مسبب الأسباب يا وكيل يا كفيل يا مسبب الأسباب يا كبير يا متكبر يا مسبب الأسباب يا نبيل يا دليل يا مسبب الأسباب يا جليل يا جميل يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن
إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا اللَّهُ لَطِيفٌ بِعِبَادِهِ يَرْزُقُ مَن العزيز أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولم يكن له كفوا أحد اللهم يا سبب من لا سبب له يا سبب كل ذي سبب يا مسبب الأسباب بغير سبب صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن سواك يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا مسبب الأسباب يا خالق يا مالك يا مسبب الأسباب يا حسيب يا جليل يا مسبب الأسباب يا مطهر يا مفرج يا مسبب الأسباب يا قدوس يا سلام يا مسبب الأسباب يا ناصر يا منتصر يا مسبب الأسباب يا ظاهر يا باطن يا مسبب الأسباب يا نفاح يا مرتاح يا مسبب الأسباب يا باعث يا وارث يا مسبب الأسباب يا وكيل يا كفيل يا مسبب الأسباب يا كبير يا متكبر يا مسبب الأسباب يا نبيل يا دليل يا مسبب الأسباب يا جليل يا جميل يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين
مبسطعين رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن قد جعل الله لكل شيء قدرا الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد اللهم يا سبب من لا سبب له يا سبب كل ذي سبب يا مسبب الأسباب بغير سبب صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن سواك يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا مسبب الأسباب يا خالق يا مالك يا مسبب الأسباب يا حسيب يا جليل يا مسبب الأسباب يا مطهر يا مفرج يا مسبب الأسباب يا قدوس يا سلام يا مسبب الأسباب يا ناصر يا منتصر يا مسبب الأسباب يا ظاهر يا باطن يا مسبب الأسباب يا نفاح يا مرتاح يا مسبب الأسباب يا باعث يا وارث
يا مسبب الأسباب يا وكيل يا كفيل يا مسبب الأسباب يا كبير يا متكبر يا مسبب الأسباب يا نبيل يا دليل يا مسبب الأسباب يا جليل يا جميل يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن قد جعل الله لكل شيء قدرا الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد اللهم يا سبب من لا سبب له يا سبب كل ذي سبب يا مسبب الأسباب بغير سبب صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن سواك يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث